السلام عليكم، أهلا حبيباتي، إن شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم كما تعرفوا سرقت قناتي اللي كانت فيها أكثر من 120 فيديو، وفي الأخير يعني ظلموني وسرقوها لي، بيراطوها لي. يعني والله غير هذا القناة كانت جزء لا يتجزأ من حياتي. يعني هذا القناة هي كانت كلش عندي في حياتي. والمشتركات تاعي يعني هما كانوا أغلى ما أملك بعد والدية. لهذا يا بنات بلادي، نتمنى منكم انكم تشتركوا في قناتي، وان شاء الله البداية من الغد راح نبدأ نحط فيديوهات، فيديوهات تخص التنظيف يعني التنظيف والطبخ والمشتريات، كلش قناة تكون متنوعة. ما تبخلونيش باشتراك، ادعموني هكا باش نعاود نلحق يعني وتعطوني الطاقة. خاطرش يعني والله يعني قهروني كسروني. يعني والله تشاوني في نقطة الضعف تاعي كي قاسوا لي القناة تاعي. هكا خلونا نعاودوا اللمة تاعنا، ونعاودوا يعني نعاودوا كلش من الاول. ادعموني برك باشتراك، بارطاجيو لي القناة، خلوني نلحق لوين خليت القناة تاعي الاخرى، خلوني نعاود نلحق. وربي يحفظكم ويخليكم ودمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم.